Aujourd'hui, on va voir la consignation des emballages. La consignation signifie que les emballages sont livrés avec la marchandise au client, qui devra les restituer au fournisseur. Alors, سنتبهوا لهاد الجملة اللي هضرنا عليها دابا. قلنا شنو معنى ديال لا كونسينياسيون. لا كونسينياسيون هي واحد العملية اللي تتم ما بين الفورنيسور او الكليون ديالو en ce qui concerne les emballages. Ça veut dire بأن le fournisseur تعطي les emballages le client ديالو bien sûr مع المارشانديز ومن بعد الكليان bien sûr تيدي السلعة وخصو يرد لينا les emballages. C'est bien. Alors, هاد العملية هادي هي اللي تتسمى la consignation des emballages. Alors, les conséquences sont les suivantes. هادوما les conséquences de هاد العملية de la consignation dans les emballages. Le fournisseur considéré comme un prêteur. Bien sûr, le fournisseur سلف les emballages لمن le client. Mais داك les emballages تيبقاو ديال من تيبقاو ديال le fournisseur. Bien. Alors, le contrat liant le fournisseur et le client se termine avec la restitution de l'emballage. إذا الكونترا اللي كاينه ما بين الفورنيسور والكليون فوقاش تتنتهي منين لو كليون تيرجع لي زومبالاج للفورنيسور ديالو والفورنيسور تيرجع الفلوس لمن الكليون. هنا دخلت الفلوس. اذا لا كونطابيلتي تنعرفوا حنا لا كونطابيلتي تتهتم الفلوس بزاف. اذا هنا غنهتموا حتى حنايا الفلوس. بيان الوغ غنبداو العمليه من الاول ديالها. هنا لو فورنيسور مي تيبيع الكليان ديالو داكشي اللي غيبيع ليه المارشانديز ولا البرودوي فيني غيديرهم ليه في دي زومبالاج يسهل على الفورنيسور لو ترونسبور ديال ديك السلعه تيديرها ليه فاش يديرها ليه في لي زومبالاج. الوغ لو كليون مقابل داك لي زومبالاج شنو تعطيه واحد المبلغ مالي ديال الفلوس تعطيه فلوس كلار مقابل داك لي زومبالاج على اساس انه من بعد المرحله الثانيه شنو غادي يطرا لو كليون تيرجع لي زومبالاج للفورنيسور والفورنيسور خصو يرجع الفلوس لو كليون ديالو. بيان الوغ هذه العمليه كلها. Alors, le contrat liant le fournisseur et le client se termine avec la restitution de l'emballage et le remboursement de dépôt par le fournisseur. C'est-à-dire, le fournisseur سيرجع الفلوس. Alors, أقرب exemple ربما أننا نهضروا عليه اللي هو اللي تيتعاملوا به بزاف المغاربة اللي هي قرعة ديال المناضة. Bien. Alors, بالنسبة للقرعة ديال المناضة، الإنسان ملي تيمشي يشري شي قرعة ديال المناضة الا ما كانش تعرف داك مول الحانوت ولا بيان سور ما عندوش الخاوي ديجا تياخذ المناضه اييه ولكن شنو تيدير مول الحانوت تيقطع الكارونتي اللي هو 2 دراهم في الغالب تيكون 2 دراهم الكارونتي يعني الثمن داك لومبالاج في حاله ما الا ما رجعش يعني الكليان لومبالاج تتبقى عند مول الحانوت داك 2 دراهم وتياخذها بيان الوغ ما نهضروش على هذه الحاله تنهضروا عليها من بعد الوغ حنا نهضروا على الحاله العاديه ان الفورنيسور من تيجي كليان يشري من عنده مثلا قرعه ديال المناضه مول الحانوت اللي هو الفورنيسور تيشري قرعه ديال المناضه هو ما تعرفوش طبيعه الحال الا كان تعرفك حنا المغاربه معروف الا كان تعرفك شنو تيدير تيطلق حنا ما تنهضروش على هذه العمليه تنهضروا على العمليه العاديه ان واحد ما تعرفكش اذا هنا انت كمول الحانوت يعني فورنيسور من غيجي يشري من عندك واحد السيد قرعه ديال المناضه وما يجيبلكش الخاوي شنو غدير غتقطع عليه واحد 2 دراهم ديال الكارونتي ساكلار اذا هو غيدي قرعه المناضه ما بلومبالاج يعني القرعه والمناضه اللي بلومبالاج ديالها مزيان وانت غتاخذ اون طونك فورنيسور غتاخذ دوك 2 دراهم من بعد شنو غادي يطرا غيجي داك السيد اللي هو لو كليون غادي يردك ديك القرعه ديال المناضه وانت شنو خصك دير خصك ترد ليه 2 دراهم ديالو الوغ هاد العمليه هذه هي تتسمى حنا بالنسبه لنا لا كونسينياسيون سي بلان الوغ هذه لا كونسينياسيون ديال لي زومبالاج الوغ اون باس ماتنون بور لا كونطابيليزاسيون نبداو بلا كونطابيليزاسيون كيما ديما chez le fournisseur. Alors chez le fournisseur, on doit débiter le compte 3421 client ou d'un compte de trésorerie على حسب الموين de paiement باش شديتي داك الكارونتي سي كلير الا عطاك شيك راه بونك عطاك اسبيس راه كاس ما عطاك حتى حاجه راه تتسجل عليه كليون تتبقى تسالو دوك الفلوس bien montant de la consignation bien alors هنا اهم كونت اللي بالنسبه لينا هنا فهاد الحاله هادي chez le fournisseur on doit créditer le compte بداك الثمن ديال اللي خديتي ديال الكارونتي ديال لي زومبالاج on doit créditer le compte 4425 client
dette sur emballage et matériel consigné. Bien, alors, il a لاحظتوا هنا بالنسبة لنا هذا الكونت هذا كاين في الكلاس 4 بالنسبة للفورنيسور عنده في الكلاس 4 وتنعرفوا بان الكلاس 4 سي ان كونت دو ديت وهنا اصلا عندنا حنايا بالنسبة لنا سي كليون لان تنعرفوا الكريدي شنو هو منين جاتنا الفلوس هاد الفلوس جاتنا من عند الكليون واش تنسالهم ليه لا هذه بالنسبة لنا اون ديت علينا انا الفورنيسور دات عليا علاش لان داك الفلوس اللي تناخذها من عند الكليون ماشي ديالي تيبقى الكليون تيتسالها ليا لان الا رد لي لومبالاج خص نرد ليه فلوسو بور سا تنعتبروا داك الفلوس بالنسبه للفورنيسور تتبقى عليه اون ديت الوغ كليون مي جبت فلوس من عند الكليون اللي هي ماشي ديالي اللي هي ديت على وديت شنو على وديت لي زومبالاج اي الماتيريال اللي درت ليه الكونسينياسيون ساكلار يعني اللي سلفتهم الا بغينا نقولوا هو السلف سلفتو داك لومبالاج ساكلار اي ماتيريال كونسيني سي بيان فهمنا اذا هنا بالنسبه لينا داك المونطون اللي تياخذو الفورنيسور من عند الكليون ديالو بالنسبه ليه تتبقى عليه اون ديت ساكلار بيان alors on passe maintenant chez le client chez le client il doit créditer le moyen de paiement طبيعه الحال الموين باش يخلص soit caisse soit banque يعني من les moyens de paiement وإلا ما خلصش غيحطها en tant que crédit يعني في le compte ديال الفورنيسور bien alors le compte اللي تنستعملوه l'emballage في هذه الحاله هذه chez le client alors on doit débiter le compte 3413 fournisseur créance لاحظوا هنا هاد الفلوس ديالي فين مشات اللي هو ديبي فين مشات الفلوس ديالي عطيتها للفورنيسور تتسالها ليا لا alors en tant que client بالنسبه لي الفورنيس هاد الفلوس اللي عطيتها للفورنيسور راه كريونس تنبقى تنسالها ليه تهضر على راسي en tant que client تنبقى نسال هاد الفلوس لمن الفورنيسور ديالي علاش لان خصني هاد لي زومبالاج ردهم ليه alors créance pour emballage et matériel à rendre يعني اللي خصني نرجع لان الشرط باش انني نبقى نسالو الفلوس خصني نرد ليه لي زومبالاج ديالو سا بيان باش نهضر بزاف لان الحالات الاخرى غادي نشوفوهم alors هنا باش نلخصوا بالنسبه لينا لا كونسينياسيون ديال لي زومبالاج نتمنى انكم تكونوا فهمتوا شنو هي لا كونسينياسيون يعني هي ديك العمليه اللي تنسلفوا للكليان لومبالاج alors لا كونسينياسيون تنعتبروها بالنسبه للفورنيسور اون ديت هادي خصكم تقيدوها تنعتبروها بالنسبه للفورنيسور اون ديت وبالنسبه لو كليون اون كريونس علاش لان الكليان ديك الفلوس اللي حطها عند الفورنيسور ماشي ديال الفورنيسور تيبقى يتسالها الكليون ولكن مقابل شنو مقابل ان لو كليون يرجع داك لي زومبالاج باش ياخذ الفلوس ديالو سي بيان الوغ هنا غنشوفوا ان اكزومبل باش دال لونجسترمون ديال هاد لوبيراسيون لا سوسيتي اندستريال الفا vend le 15/3/2000 à crédit de 30 jours à l'entreprise commerciale Beta هنا ولينا تنعرفوا الاهميه ديال الاندستريال كوميرسيال راه شرحتها في الكور اللي قبل الوغ بالنسبه لينا باعت لونتربريز كوميرسيال بيتا 120 كاسرول كاسرونات تنقول حنا بالدارجه الكاسرونات سو سون دي كاسرول هكذا تيتكتبوا 120 كاسرول pour une valeur unitaire de 60 dirhams hors taxe بعت ليه 120 كاسرول باش ب 60 درهم la valeur اللي هي unitaire hors taxe بلا TVA. Les casseroles sont livrées dans des caisses. Alors les casseroles livraهم الفورنيسور الكليون ديالو فاش في صنادقات في صنادق. Bien, راه شفنا لي كاس البارح. Contenant chacune 6 casseroles. كل وحده يعني كل صندوق خصو تيهز 6 ديال الكاسرونات. Pour un prix unitaire de 15 dirhams TTC. Alors normalement كون هنا كون ما عطيتكمش لا فاكتور ديجا واجده غنعطيكم بحال المساله نقول لكم اذا هنا نورمالمون شحال يحتاج من صندوق الا كان كل صندوق تيهز 6 كاسرونات هو باع عليه 120 ساكلير كاسرونه اذا نورمالمون غندير 120 مقسومه على 6 غتخرج ليا 20 اذا هنا غادي يحتاج 20 صندوق ديال الكاسرونات بيان ماشي مشكل. Alors la facture se présente comme suit. Bien نكمل و لا كونسيلياسيون ديال هاد لي كاس كانت ب 15 درهم تي تي سي كانت ب 15 درهم تي تي سي يعني كل صندوق خدينا عليه 15 درهم كوم غارونتي سي كلير كوم غارونتي خدينا عليه 15 درهم تي تي سي هاد تي تي سي مهمه ولكن ماشي اليوم غنهضروا عليها من بعد. المهم عقلوا على انها 15 درهم البري ديال الكونسينياسيون ديالنا كان ب 15 درهم تي تي سي
شفتوها 15 درهم تي تي سي. ها هي تي تي سي. بيان غنشوف لا فاكتور. الوغ المونطون بروت ديال لي كاسرول 7200 درهم. غوميز 10%. الوغ بيان سور هنا كيفاش حسبنا داك 7200 هو الثمن. بشحال بعنا ليه؟ بعنا ليه الوحده 60 درهم. اذا 60 مضروبه في 120 غتعطينا 7200 لان بعنا ليه 120 ب 60 درهم. غوميز ديال 10% نقص لينا 720 درهم. نت كوميرسيال اسكونت 1%. نت فينونسيي TVA 20%. اي ابري لي زومبالاج. لاحظوا لي زومبالاج جاو من بعد لا TVA. لاحظوا من بعد لا TVA. سا كلار. ها هي TVA هنا. ها لي زومبالاج. بيان الوغ باش تعرفوا فين تبقى تحطوا لي. اذا حتى نحسب انا التي في على السلعه ديالي عاد ندير لي زومبالاج بوحدهم. سي بيان لي زومبالاج بوحدهم. شحال درنا لا كونسينياسيون؟ درنا لا كونسينياسيون دو 20 كاس اللي نحتاجينا 20 صندوق. اذا 20 مضروبه في الثمن ديال الكونسينياسيون اللي هو 15 درهم. اذا 20 مضروبه في 15 غتعطيني 300 درهم. اذا الفورنيسور شد من عند الكليون ديالو كوم غارونتي 300 درهم دار لي زومبالاج. سي بيان الوغ لو نت ا بايي تي تي سي هو 7998.24. Alors on doit passer les écritures nécessaires au niveau de le journal ديالنا. Alors pour ça غنبداو اولا بلا comptabilisation chez le fournisseur. Alors اول حاجه la comptabilisation chez le fournisseur اللي هو alpha. comptabilisation chez le fournisseur alpha كما العاده نقول لارتيكل اللي هو خاوي. Alors pour le fournisseur غنبداو اول حاجه لا دات اللي هي لو 15 3 2011. هنا غنديروا لا كونطابيليزاسيون شي لونتربريز الفا. ما نساوش بان الفا قال لي لا سوسيتي اندستريال الفا. اذا هي اللي تتصنع هاد لي كاسخول. اذا في هاد الحاله غيكون عندنا شنو؟ غيكون عندنا فونت ديالاش؟ فونت دو برودوي فيني. لان بالنسبه لي هنا لونتربريز اندستريال. كون كانت كوميرسيال كنكتب فونت دو مارشانديز. سا كلير؟ اذا بالنسبه لي فونت دو برودوي فيني غنمشي لو بلون كونطابل ديالي نقلب على لو كونت اللي هو 71211. فونت كما قلت ممكن نستعمل الكونت اللي هو فون دو بيان برودوي وممكن نستعمل سو كونت اللي هو فون دو برودوي فيني. بيان alors on doit créditer le compte اللي هو vente de produits finis بالمونطون. alors vente de produits finis نحط بعداك لي نيميرو دو كونت ديالو اللي هو 71211. بالنسبه ليا هاد فونت هادي غنسجلها بلو نت كوميرسيال لان قواعد ديما غناخذوا لو نت كوميرسيال 6480. بيان alors هنا وقفت في النت كوميرسيال عندي ان اسكونت. انا فورنيسور غيكون عندي ان اسكونت اللي هو اكوردي. alors charge 6386 اسكونت اكوردي المونطون ديال هاد الاسكونت هذا اللي هو 64.80 64.80. تري بيان الوغ مور ليسكونت عندنا لا تي في ا. الوغ بالنسبه لا تي في ا غتكون هنا على برودوي. اذا غتكون عندي ايتا تي في ا فاكتوري. اذا لو كونت 4455 ايتا تي في ا فاكتوري. المونطون ديالها بعداك نحط النيميرو دو كونت 4455. المونطون 1283.04. بيان الوغ شنو غيبقى ليا هنا؟ غيبقاو ليا لي زومبالاج. الوغ هنا انا اون طون كو فورنيسور شي لو فورنيسور قلنا اون دوا كريديتي لان بالنسبه ليا سي اون دات عليا داك الفلوس اللي شديتها تتبقى اون دات عليا 4425 4425 client dette pour emballage et matériel consigné. Le crédit, au niveau du crédit bien sûr. Client dette pour emballage et matériel consigné. Le montant, je pense, 300 dirhams. Oui, alors c'est 300 dirhams. Client dette pour emballage et matériel
consigné 300 dirhams. شنو غيبقى ليا؟ لاحظتوا لا فاكتور ديالي élément par élément باش ما ننسى حتى حاجه. هنا غيبقى ليا لو نيت ا باي تي تي سي، راه قلنا اصلا بان غيكون لو بايمون من هنا 30 يوم يعني ا كريدي. اذا الفلوس ديالي فين هي؟ غنسجلها في لو كونت اللي هو كليون، كونت كليون باردون، اللي هو 3 4 2 2 1 entre parenthèses باش نبقى على السميه ديالو كليون اللي سميتو بيتا، كليون بيتا. Alors le client bêta, شحال غنبقى نسالو 7000 هو المونطون تي تي سي 7998 7998.24. C'est bien. Alors بالنسبه لينا هاد لوبيراسيون غتسجل بهاد لا فاصون. نكمل référence ديالي سي لا فاكتور numéro 23. Facture numéro 23. Alors, هذا هو l'enregistrement. يبقى لي numéro de compte هنا اللي قلنا 44225 4425 بالنسبة للكليون ديت pour emballage et matériel consigné. Bien. Alors, هكذا غنسجلو إلا كان واحد العملية ديال لا كونسينياسيون شي لو فورنيسور. Bien. Alors, سجلنا الفونت ديالنا تي على لي فونت اي بيان سور داك لو مونطون اللي خدينا من عند الكليون اللي تيبقى بالنسبة لينا اون ديت كليون ديت بوغ امبالاج اي ماتيريال كونسيني ب 300 درهم. Alors, كان عندنا ان اسكونت اي لو توتال خصو يخلصوا لنا le client la facture numéro 23. Alors, on passe maintenant pour la comptabilisation chez le client bêta. Alors, la comptabilisation chez le client bêta. ثاني ناخذ un article اللي هو خاوي. Alors, بالنسبة للكليون بيتا selon les données قال لي بأنها بالنسبة لنا c'est une entreprise اللي هي commerciale. Alors, à l'entreprise commerciale bêta. يعني باع l'entreprise commerciale bêta. إذا هنا بالنسبة لنا l'achat غنسجلوها في achat de marchandises. Alors نبداو بعداك أول حاجة بلا دات le 15/3/2011 achat de marchandises. علاش درنا achat de marchandises؟ قلنا لأن بالنسبة لنا c'est une entreprise اللي هي commerciale وتلا باعت غيكون عندها vente de marchandises. Alors achat de marchandises 6111 le montant ديالنا اللي هو le net commercial 6480. الوغ ثاني حاجه غتكون عندي اللي هو ليسكونت. في هذه الحاله غيكون عندي ان اسكونت اللي هو اوبتونو 7386 لان بالنسبه لي انا كليون انا اللي استفدت من هذا ليسكونت سي ان برودوي. الوغ اون دوا كريديتي لو كونت اسكونت اوبتونو 7386 لو مونطون ديال ليسكونت ديالنا اللي هو 64.80. Bien. Alors, on passe maintenant la TVA. إذا TVA اللي غتكون عندي هنايا bien sûr غتكون état TVA récupérable sur charge لأن عندي achat. Alors, اللي هي 34552. Alors, on doit débiter le compte اللي هو état TVA récupérable sur charge 34552 بالمونطون ديال التيفيا اللي هو 1283.04. بيان الوغ شنو غيبقى ليا دابا مورا تيفيا لي زومبالاج. الوغ بالنسبه لي زومبالاج قلنا بالنسبه لو كليون سي اون كريونس اللي غنسجلوها في لو كونت اللي هو 3413 3413. الوغ سي fournisseur créance في débit bien sûr on doit débiter le compte لأن بالنسبة لنا c'est une créance 3 4 1 classe 3 3 4 1 3. Alors fournisseur créance pour
emballage et matériel à rendre بالmontant اللي هو 300 درهم. شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لينا bien sûr le net à payer TTC اللي حنا خصنا نخلصوه لمن خصنا نخلصوه le fournisseur puisque à crédit اذا غيبقى يتسنى الفورنيسور ديالنا. اذا هنا غنستعملوا لو كونت اللي هو fournisseur au niveau ديال الكريدي bien sûr. Alors entre parenthèses نحطوا le nom ديال الفورنيسور ديالنا قبل نحط نيميرو دو كونت باش ما ننساش 4411. Alors le fournisseur سميتو Alpha. Très bien. Alors en général بالنسبه لينا هادو هما لي زيكريتور راه ما غنساش لي بيلي. Alors la facture numéro 23. هنا باش لي زيكريتور تيكونوا تنقل يعني نفس الخط ونفس كل شيء. بيان. الوغ فورنيسور الفا شحال غيبقى يتسنى؟ يبقى يتسنى 7998.24. بيان. الوغ هنا هادو هما لي زيكريتور اللي غيكونوا عندنا بالنسبه لا كونسينياسيون ديال لي زومبالاج ولا بالنسبه داك الكارونتي اللي تياخذوا الفورنيسور من عند لو كليون ديالو. بالنسبه للفورنيسور سجلناه كليون ديت بور امبالاج اي ماتيريال كونسيني او نيفو ديال الكريدي. بالنسبه لو كليون سجلناه او نيفو ديال ديبي في لو كونت دو كريونس اللي هو 3413 اللي هو فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر. بيان. الوغ هادو هما لي زيكريتور اللي غيكونوا عندكم الا كانت عندكم لا كونسينياسيون ديال لي زومبالاج. بيان.